مثيني كحملنا جرجع كويزين وكتنا مسخر في الاخوان الزول في الاخوان حسك الصوت عيان سولف متي وضنا يعني je suis vraiment désolée pour ma voix, elle est là, elle est faible. اختينا ميرسي با فوز انكوراجمون يعطيك الصحة مثلا وكنا حلو هاد الزيارة غور خوانت سلف راح مقرا نقلي داكي كود خوانت هاد تشرشي طاح عقوية قاية اختيني داغني نسلمى في الوقت الطاس سورتو مثلا زكية وما اسمها فريمون سي تري جونتي بور طون سوتيان فرحة تصمد دفع لي كومونتارين ذي لي بوبليكاسيون انا كنسلمى فنا فاطمه كتسولي مثل فوتو يونس دي لا فيديو دي لا باج يونس اسفراني ما اميني غادي صوص ربي دي العمر ما اكيد ولا مثل لي فوتو سي قد نخدم لي شناك بلا لا بات فويتي يعني زين زادن حوايج مسنه جايين ليون بودغ مع لحظه 3 جايين سكر نورمال سكر كريستاليزي ثاون جيت كيغس نتمثل تاع لفير دو بيير ثمللت كان يوث ثاني ساعة نززت السيترون استلززت السيترون نكيني كوموسا غرا نستخدم على غوم السيترون إلا يتنوزو غادي رومبلاسي دي بارفيمي لا بات نخت كود ومان زعما تستخدم مثل الكاس نستخدم مثل الكاس د النص على حسب الفرينة نخت داكي ساعة ثاون جيت مقرات لا مارغرين نقسم 50 غرام كيني وكود وارضر الفرينة هذا الفرينة ما تستكفي مثل الكاس فهمت 3 الكيسان د النص سنة طنجين في كيون بودغ 3 طنجين سكر يوث لا لوفير دو بيير امان الكاس بوامان الكارسين ثمللت لا غوم السيترون شطح بوذي طنجين مقرات وكد وارزر الفرينة هدنا في 3 الكيسان د النص هكا فتنيا هي دفاع ذيني زادن بلا العظيم نكاس افخذ مع ذي البيترا ناكتاير شوية هذا راه غتخلط على الفرينة ني لحظة وقتني سنة طنجين مقرانين سرنو سكرني 3 طنجين مقرانين هذا النوع غسني نتمثلت هذا النوع ثمللتني يعني سهل حمل نتورش حمل نتي مقرانين سرنو لاغوم لي سيترون كيف تدني غير غومبلاس لو زست وقت دني غير إمير علم طنجين مشطوح السكر الملح باردون طنجين مشطوح كان كي ثاني الملح أومس خلطمتس زعما تخلطمت السفوس خلطمت ديال البيترا كيف ملي خلطمتك يسوفرني فرنوم ثمن شطح السلام ثمن هاك الثمن على حسب الفرينة كني ثس كيما مثلا ذاكي تخدمها الكاس د النص قريب سين الكيسان بيد نجمع ياك لا باتني انا متسوذي تجمدت 5 دقائق كيني تعريك 5 دقائق فوالا باش تجمدها بلوس كو سا فوالا هذا انا مشي ديفا تيكستورينس كتسمرسق كشت وتصغاري مثلا كنا ديفا لي شناكس نخت تفهمت رقاقا هذا من بعد ديمي ثقوغيه ça tu ramasses le papier film pardon tu ramasses le papier film لكن تستعفو زين 5 دقائق 10 دقائق 15 دقائق باردون فهمتي اونتر طون ديال الوقت كي قلت لك نستعفو عندنا هكي لا كريم باتيسير نخدمتي ديجا كانت سميت نخدم لامونا خدمتي ديجا كانت سميت نخدم ان ديسير كنيس سلابريكو المشماش بونس فوالا ذيني سهلن 3 ملالين حسب كل قيسة كينسين 3 لا مايزينا 3 سكر 3 مشطوح لا فاني دونك 3 ملالين 3 سكر 3 لا فاني لا مايزينا نمسس سين الكيسان ايفكي
c'est la plus facile, c'est la plus facile la crème pâtissière هاكي. زعما نخدم autrement mais هاكي c'est la plus facile. quand tu dis سايلن le résultat il est magnifique. Après مي تسرم مثلا مي توجد تسرم تدخل صانجي تمقرات بوذين على مارغرين يعني سامت هذا كيما تبدا ثقيل لكن تجمعي كيما نيس سخسي متفلاس بحال كيما تكاس الفوز درت لا فورمينس نورمال تنمسس لا مارغرين تجمس هما مثلت او كونتاكت البابي فيل تعجبك لا غاسيتا ديال لاباط لا كريم باتيسيير جمتي دان كومونتير فريمون جو سري رافي دو لو لير هكا وزيني لاقا ديك الشم مليح داخل هادي فسي داخل لا كريم باتيسيير. انا كنت كنت حمامات ديك السنت كنا كنسوق فرنو الا قصهم مثكاكي او كونتاكت كنخدم على كروتني سفلا كانوا في التيواره تنفمسس الريف ومن بعد مسمط لا كريم باتيسيير ني لا باتني سوري هذا نسوج الغلو الفارينه نبدل لا باتا كنخد سرسم السكه سور لو بلان دو طرافاي وتفرق مثلا نعاود مثل ما نكتا كاس الفارينه هذا وثم تسكيي لكن تلحق مثل ليبيسور 7 ملم هكيني وتجم تاع الزورث. لا فيديو كي تخش حتى فاس باسكو خدمات دقيق سنديت ماضيه مديا لي طلم دونك المهم ثوالم في دوك لي زيتاب تفهم في دوك خدم في لا فورم كي ريكتانغولير فانا مساسيمير لا كريم باتيسيير يعني كني ناكتر مثوار تسمط يمكن هذا كي سيتي با بريفي سالور الشوكولا باسكو جافي با دو شوكولا ان فيرميسيل نورمالمون تنستجمت نعت على بيم في الشوكولا يجنانين كما راهو يزون انسيستي اني درس الشوكولا خدمات كان كدي بتي مورسو دو شوكولا نوار اللي غاستت سالو كون مثي ذاك الشوكولا كيز ميم تستعرى بيم تزوجرم تكوي كسوفلا نعسترمت الشوكولا ني ان فيرميسيل يعني le résultat elle est le même et que à la dernière minute c'était pas prévu ناخد maman veut du chocolat maman راه le chocolat alors قعدت كان كذا لي مورسو كفلاس et j'ai satisfait tout le monde هذا خدمت السكه كذا البودة زكية تمنيات تدخل وراويم مثل حارز البر خدمت السكه وتكثم ثلاثة لكن 2 سنتيمتر 2 سنتيمتر ودمي كاين ديبيسير انا دو انا فهمت سكنه كاين سكثم ثلاثة سفله ومن بعد ما يتكفى خدمت فرست مللت الشطوح يفكي فرست مللت الشطوح يفكي ذهن مثتي مريس تفكي من بالكولا مثلا كي يشطح نسكافيه نا القهوه كي نورمال يبان توجد غير القهوه نسكافيه ريغاس هنا مثتو بانسو ولا في الشوكولا نمشي ديت فين نعاود سرعت كنا كندير لي مورسو بتي مورسو كندير مشطح يعني en fait هذه اللي تديز من il voulait participer de la recette de la préparation la shinkaki comme c'est son gâteau préféré فوالا عافاني هي مي بوت ورمت لا كولور مشيت شبح من خلطه كني فرزنا تملالت سيفكي فرد كي خدمت شطوح لا كونفيتور لا جولي يعني سامت ذهن السفلات
هذا كاين سيغتان فاريونس كاين درنو الفنا يعني درنو الشباحة تمنع تتجرب مفتي ولا ونخد انا يمن نخد صراحه كاين الكوتي انا يوراش وقاعد يقارن سي سكو جو في موا سوفون سنتفكم في الكوتي تشن تاونا لاكل نعاد سون شنت مديت نعاد سون القهوه هذا الكفوس قال عزيزا هذا سينو في التيت هذايا ولا باش حرق قاقص هذا الفرينه افدي شركه عروسي ناس قد شمس يومين هذا تمنع تعجبك تدراوسة تاقي كنتينا partager avec vos amis faites j'aime abonnez-vous à la chaîne كنتينا هكا تجاوبي لهنا تلويس عرفتي كلتنا علين ما يبغاو حنين سمحة مسيين